أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: قد مكر الذين من قبلهم، وهو نمرود بن كنعان بنى الصرح ببابل ليصعد إلى السماء. قال ابن عباس ووهب: كان طول الصرح في السماء 5000 ذراع. وقال كعب ومقاتل: كان طوله فرسخين، فهبت ريح وألقت رأسه في البحر وخر عليهم الباقي وهم تحته، ولما سقط الصرح تبلبلت ألسن الناس من الفزع يومئذ فتكلموا ب73 لسانا، فلذلك سميت بابل. وكان لسان الناس قبل ذلك بالسريانية. نعم. فذلك قوله تعالى: فأتى الله بنيانهم من القواعد، أي قصد تخريب بنيانهم من أصولها، فخر عليهم السقف يعني أعلى البيوت من فوقهم، وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون من مأمنهم. ثم يوم القيامة يخزيهم يهينهم بالعذاب ويقول: أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم تخالفون المؤمنين فيهم ما لهم لا يحضرونكم فيدفعون عنكم العذاب. وكسر نافع النون من تشاقون على الإضافة، والآخرون بفتحها. قال الذين أوتوا العلم وهم المؤمنون: إن الخزي الهوان اليوم والسوء أي العذاب على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة يقبض أرواحهم ملك الموت وأعوانه. قرأ حمزة: يتوفاهم بالياء وكذا ما بعده، ظالمي أنفسهم بالكفر، ونصب على الحال أي في حال كفرهم. فألقوا السلم أي استسلموا وانقادوا وقالوا: ما كنا نعمل من سوء شرك. فقال لهم الملائكة: بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. قال عكرمة: عنى بذلك من قتل من الكفار ببدر. فادخلوا أي قال لهم: ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. عن الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول: أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. يبين الله تعالى في هذه الآيات أن مكر الكافرين سنة باقية، وأن مشركي قريش لم يكونوا وحدهم الذين مكروا في إبطال الحق
الصد عن سبيل الله، فقد سبقهم أمثالهم من الكفرة المشاقين للرسل الماكرين ليدحضوا بمكرهم الحق، لكن كان الله لهم بالمرصاد، أملى لهم حتى إذا حسبوا أن مكرهم قد طال بنيانه وتوطدت أركانه أتاهم ربك القادر القاهر سبحانه من حيث لم يحتسبوا، فدمر بنيانهم الذي بنوه سنين عددا وظنوا أنه دائم أبدا، فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم. وفي هذا تصوير بديع حتى لكأنك ترى ذلك البنيان ينهدم على رؤوس بناته، فخر عليهم السقف من فوقهم. ألا إن المكر السيء لا يحيق إلا بأهله، كما قال تعالى: استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فأخبر الله في هذه الآية من سورة فاطر أن المكر السيء يقع على ماكريه، وكذلك بين الله عز وجل في هذه الآية من النحل، من سورة النحل التي نحن بصددها، بين الله أن السابقين من الكافرين مكروا فوقع عاقبة مكرهم على رؤوسهم، فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فتشابه المعنى في هاتين الآيتين. هذا القرآن كما أخبر الله عز وجل مثاني يشبه بعضه بعضا. وقد ذكر المفسرون كما ذكر البغوي هنا في تفسيره أن المقصود بقوله قد مكر الذين من قبلهم أنه النمرود، وقال آخرون إنه بخت نصر، وذكروا أن النمرود أو بخت نصر بنى صرحا طويلا قيل أن طوله في السماء 5000 ذراع. 5000 ذراع كم متر؟ 2500 الذراع نصف متر ولا لا؟ 70 إذا أكثر. أي نعم. فهذه الروايات التي ذكرت كلها لا تصح ولا يعني أيضا فيها مبالغة، وغفر الله لمن نقلها في التفسير فما أغناه عنها. والمرجح أن ما ذكر الله في هذه الآية من البنيان في قوله جل وعلا فأتى الله بنيانهم، وكذلك أيضا أشار إلى القواعد في قوله فأتى الله بنيانهم من القواعد، وأشار إلى السقف، كل هذه من مكونات الأبنية ولا لا؟ مكونات الأبنية. أنت مقاول يا محمد ولا لا؟ قواعد وبنيان وسقف، مكونات هذه أشار الله عز وجل إليها كلها، لكن هذه الإشارة من باب المجاز، ليس المقصود البنيان أنه بنيان حقيقي. فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
فهذا كله في المجاز. وقد سبق معنا الكلام عن المجاز، وأن الراجح من أقوال أهل العلم فيه أن المجاز ثابت في اللغة والقرآن، وهذا سبق معنا في سورة يوسف. عند أي آية؟ عند أي آية؟ عند قول الله عز وجل واسأل. أحسنت يا عبد العزيز، عرفت قبل أقولها زين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها. فهذه الآية أيضا مما يستدل بها على المجاز. وكذلك هذه الآية، فإن المقصود بالبنيان هنا ليس البنيان الحقيقي الذي يرى بالعين، ولكنه مجاز. فكأن هؤلاء الكفرة الذين شاقوا وعاندوا أعملوا في هذا المكر كما يعمل الإنسان في البناء، فقعدوه، وضعوا له القواعد ورفعوا سقفه ليحادوا ويشاقوا الله عز وجل بهذا الأمر. فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. وهذا المعنى المجازي في هذه الآية. وكذلك كما سبق في اللغة، ما دام أنه في اللغة فإنه في القرآن، لأن القرآن نزل بلغة العرب. قد طرق الشعراء الذين يصورون ويمثلون ويأتون بالمجاز في أشعارهم هذا المعنى. ومن ذلك ما قاله الفرزدق حين قال إن الذي سمك السماء بنى لنا بيتا دعائمه أعز وأطول، بيتا بناه لنا المليك وما بنى حكم السماء فإنه لا ينقل، بيتا زرارة محتب بفنائه ومجاشع وأبو الفوارس نهشل. هكذا يقول الشاعر في مدح قبيلته والافتخار بهم وأنهم قد بنوا بيتا. هذا البيت هل حقيقي؟ لا، مجازي. إنه بيت السؤدد للقبيلة، فهو مجازي ليس يقصد بناء حقيقيا. ولذلك قال بيتا زرارة محتب بفناء، من أجداد الفرزدق من القبيلة، محتب بفنائه. زرارة هذا مات في الجاهلية، فهو موجود في وقته. محتب بفناء يعني أنه هذا البيت هو بيت السؤدد للقبيلة. فهكذا في العربية المجاز يعني يعبر به. فهذه الآية في قول الله عز وجل فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم، هذا الذي يترجح والله أعلم أن المقصود به هو المجاز، وأن المقصود هذا البناء المعنوي الذي بنوه في إيش؟ في المكر الذي صدوا به عن الحق وشاقوا الله ورسوله. فبين الله عز وجل أن هذا البناء المصور بأنه له قواعد وله سقف، أن الله عز وجل أتاه من القواعد. فإذا جيء البناء من القواعد فما الذي يحصل؟ يتهدم وينهدم. فكذلك الله عز وجل أخبر أنه أملى لهم حتى إذا ظنوا أن هذا البناء من المكر والمخادعة والمشاقة لله ولرسله أنه قد ارتفع وتوطد، الله عز وجل يمكر بهم كما مكروا، ويأتي بنيانهم هذا الذي بنوه من القواعده من أصله فيجتثه فينهدم ويسقط السقف على من؟ على أهله الذين بنوه وتظللوا تحته. فسبحان الله، كما قال الله عز وجل ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
فهذا هو المعنى الذي يترجح من من التفسير، وأن ما ذكره المفسرون في الروايات هذه المبالغ فيها أنه غير صحيح. أما النمرود الذي أشير إلى أنه هو الذي بنى صرحا، أو غيره من لو بخت نصر أو غيره من الذين شاقوا الله ورسوله من الكافرين، فلا شك في أنهم قد مكروا لإبطال الحق فأبطل الله مكرهم، وآتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم. لكنه ليس البناء الحقيقي، بل هو بناء المكر، الصد عن سبيل الله. وما ذكر المفسرون من روايات في هذا فإنها روايات إسرائيلية فيها مبالغات وشطحات، مبالغات شاطحة جدا، كما سبق أنه قيل أنه كم 5000 ذراع، كم يطلع من متر؟ اليوم أعلى برج كم؟ لا يمكن هذا، لا يمكن. وقيل أن 5000 ذراع طوله وعرضه 3000 ذراع. وهذه كلها روايات عن بني إسرائيل، حتى أنها جاءت عن كعب الأحبار وهو من اليهود الذين أسلموا، فهو يروي هذه الروايات. حتى يعني جاء في هذه الرواية أن هذا البناء انهدم رأسه، فلما انهدم رأسه وسقط فزع الناس وخافوا، فتكلموا ب73 لسانا. شوف كيف. فلذلك سمي البلد الذي وقع فيه هذا الصرح وسقط أعلاه بابل، الذي هو بلد النمرود، لتبلبل الألسن به. هذا معنى شاطح ولا يصح أبدا. حتى قيل أنه كانوا في السابق ليست لهم إلا لغة السريانية فقط، فبعد سقوط هذا الصرح تبلبلت ألسن الناس، وصار عندهم من اللغات كم 73 لغة. هذه كلها من الإسرائيليات التي لا تصح. واللغات إنما يعني هي مفهومة ومعلومة، والله عز وجل جعلها وخلقها وأوجدها، ومن آياته اختلاف ألسنتكم وألوانكم. فهذه الروايات لا تصح. وما أغنى من تصدى لتفسير كتاب الله العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد، ما أغناه أن يحشو تفسيره من هذه الروايات الباطلة الساقطة وأمثالها. ومن مثلها ما روي أيضا في هذا الصدد عن النمرود أنه أخذ 4 أفراخ من فراخ النسور فرباهن وأطعمهن، وبالغ في إطعامهن باللحم حتى كبرن وغلظن واستعلجن، فربطهن في تابوت وقعد في ذلك التابوت، ثم رفع لهن رجلا من لحم، يعني لحم مقطع، فطرن حتى إذا ذهبن في السماء أشرف ينظر، يعني ركب هو، فأشرف ينظر إلى الأرض فرأى الجبال أو تدب أو قيل الجمال، الله أعلم، هذه في تصحيف، تدب كدبيب النمل، ثم رفع لهن اللحم، ثم نظر فرأى الأرض محيطا بها بحر كأنها فلكة في ماء، ثم رفع طويلا، يعني لم يزل يرفع، يعني يرفع اللحم فيتطير هذه النسور، فوقع في ظلمة فلم يرى ما فوقه وما تحته، فألقى اللحم، يعني نزله تحت، النسور تنزل، فألقى اللحم فاتبعته منقضات، فلما نظرت الجبال، انظر كيف، فلما نظرت الجبال إليهن، الجبال هذه الراسيات إليهن وقد أقبلن منقضات وسمعت حفيفهن، فزعت الجبال وكادت تزول من أماكنها، الجبال تزول بسبب هذا، ولم يفعلن يعني الجبال. وذلك قوله
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. سبحان الله، كيف يفسر القرآن بهذا؟ سبحان الله، كيف يفسر القرآن بهذا؟ هذا خطأ جسيم. وقد سبق معنا في تفسير هذه الآية من سورة إبراهيم أن ذكرنا أن الراجح من الأقوال في تفسير هذه الآية أن الله يضعف ويوهن مكرهم، وينفي أن يكون مكرهم تزول من الجبال. وهذا القول وهو الراجح من أقوال المفسرين أن الله يوهن ويضعف كيدهم ومكرهم، مكر الكافرين، هو الموافق لقراءة الجمهور والتي هي بكسر اللام لتزول وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. والقراءة الأخرى لتزول يعني أنه تزول منه الجبال. فهذا هو الراجح من الأقوال المفسرين في هذا، وقد سبق معنا ذلك. ثم أيضا سبق معنا أن الإشارة إلى أن مكر الكافرين إنما هو من زخرفة الشيطان وغروره وكيده، هو الذي يزخرف، يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا، فهو يزخرف لأوليائه من الكفرة ويغرهم بالمكر. هذا هو الشيطان، هو الذي يؤزهم إلى هذا. ألم ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فإذا كان هذا الشيطان هو مقدمهم، فإذا كان هذا الشيطان هو مقدمهم وهو الذي يؤزهم، وقد أخبر الله عز وجل أن كيده ضعيف، فكيف يكون كيدهم قويا؟ بل إن كيدهم ومكرهم ضعيف، وأن الله عز وجل موهن كيد الكافرين كما أخبر جل وعلا، وأن الله عز وجل كما أخبر يملي لهم ثم يأخذهم، ومن إملائه أن يجعلهم يشعرون بأنهم قد بنوا بناية المكر وأعلوها وقعدوا القواعد لها وسقفوها، فإذا الله عز وجل يأتي هذا البنيان، وهو بنيان معنوي ليس حقيقي كما أسلفت، يأتيه جل وعلا من قواعده فيخر عليهم السقف من فوقهم ويأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. وقول الله عز وجل وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال، وهي قراءة الجمهور وهي الأرجح، كما أن الأرجح أن الله يوهن ويضعف كيد الكافرين، كذلك أن الله عز وجل أشار إلى الجبال كأن دعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام وفي مقدمتهم رسولنا صلى الله عليه وسلم كلها ثابتة ثبوت الجبال، لأنها من عند الله عز وجل وهو ناصرها، فكيف لا تكون ثابتة كثبوت الجبال؟ وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال، يعني لا تزول هذه الدعوة التي دعا إليها الرسل، دعوة التوحيد، وجاءوا بها يدعون إليها ويحذرون الناس من مخالفة أمر الله والشرك، هذه الدعوة ثابتة كثبوت الجبال، وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فكما أن الجبال الراسيات لا تزول بل هي ثابتة وباقية، كذلك دعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام لا تزول، وهكذا فعل ربنا تبارك وتعالى بجميع رسله، فأثبت دعوتهم ونصرها، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وزالت كل هذا المكر الذي يمكره الكافرون، وذهب أدراج الرياح، وأتاه الله عز وجل من قواعده فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. وأما ما ذكره الله عز وجل في سورة غافر المؤمن
من قوله تعالى: وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى. وفي هذا أن فرعون أمر وزيره هامان أن يبني له بناء طويلا ليطلع كما زعم على إله موسى. الذي يترجح والله أعلم أن فرعون لم يرد بأمره هامان أن يفعل ذلك حقيقة، بل قاله تهكما وإنكارا وجحودا لوجود الرب تبارك وتعالى. وإلا فكل عاقل يعلم أن البناء مهما طال فلن يصل إلى شيء. كيف يصل؟ ما يصل إلى شيء. فهذه الجبال موجودة الشاهقة أطول من الأبنية، ومن رقى فيها فإنه والذي في الوهاد في تحت سواء، لا يرى شيئا، لأن الأمر عظيم. والله عز وجل يجادلون فيه هؤلاء الكفرة وهو شديد المحال. فكيف يعني يحسبون بعقولهم القاصرة أنهم يصلون إلى الله؟ تعالى الله، فالله عز وجل شديد المحال، وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال سبحانه. فالذي يظهر أنه قاله تهكما واستكبارا وعنادا وجحودا أنه لا يوجد إله. فأنت تزعم أنه يوجد إله، لا يوجد غيري إله. يقول عن نفسه قبحه الله ولعنه: ما علمت لكم من إله غيري. فقال، وهذا ذكره الله عز وجل في سورة القصص في هذا المعنى. فقال الله عز وجل: وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري. يعني يزعم عن نفسه أخزاه الله أنه هو الإله المتفرد ولا يوجد إله غيره، قبحه الله ولعنه. فلما قال هذا يعني أراد أن يبطل ما يمكن ما قاله موسى عليه السلام بأن الله عز وجل رب السماوات والأرض، وأنه الرب الواحد الفرد الصمد الذي هو في السماء. فإن الله عز وجل في السماء. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. وأنه فوق عرشه سبحانه بائن عن خلقه. وهذا المعنى مستقر في قلوب الناس كلهم، حتى إن الإنسان إذا دعا فإنه يتوجه ببصره إلى العلو، يدعو ربه عز وجل. ولذلك فرعون هنا قال يعني نظر إلى السماء التي استقر في القلوب أن الله عز وجل في سمائه، وأنه في علوه، فله علو الذات سبحانه، وعلو الصفات، وعلو القدر سبحانه. فقال هذا تهكما واستكبارا وجحودا حتى يثبت لنفسه الكاذبة الآثمة الألوهية، حين قال ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. هذه الآية مثل آية غافر المؤمن. وأما ما ذكر بعض المفسرين من أن هامان فعل يعني ما أمره به، ذكر المفسرين بالروايات الإسرائيلية كما سبق، وجمع البنائين وأوقد النار على الطين، حتى قيل أنه جمع لذلك 50,000 بناء، يعني معلم غير المعاونين، 50,000 بناء. هذا كله من الروايات الإسرائيلية التي يعني لا تصح. فإن الذي يظهر والله أعلم الأرجح من القول
أنه قاله تهكما واستكبارا، حتى كأنه ينكر هذا كله ويقول ليس لكم إله غيري، كما قال ما يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري. ثم قال الله عز وجل: ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. يتوعد الله جل وعلا الكافرين بالخزي التام يوم القيامة، فكما أخزاهم في الدنيا بأن أبطل مكرهم وأتى بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم ونصر الحق على باطلهم، كذلك ينتظرهم الخزي الأكبر يوم يظهر الله ما أخفوه أمام الأشهاد، يفضحهم الله عز وجل، يخزيهم ويقرعهم الله عز وجل أشد تقريع حين يسألهم عمن زعموا أنهم شركاء: أين شركائي؟ زعموا أنهم شركاء لله، أين هم؟ أين هم عن نصرتكم في هذا الموضع الذين تدعون أنهم شركاء؟ كما قال تعالى: ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. وكذلك قوله تعالى: وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ لا ينصرونكم ولا ينتصرون، انتهى. وقوله تعالى: ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. وهنا في هذه الآية ينوه الله عز وجل بأهل العلم القائلين بالحق في الدنيا والآخرة. أهل العلم العاملين به يقولون الحق في الدنيا والآخرة، وينوه الله عز وجل بمقامهم في الدنيا والآخرة، فيثبت لهم مقاما شريفا يذكره الله عز وجل على سبيل الثناء والتصديق، فإن الله ذكر هنا ثناء وتصديقا. قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين، كما قال في آية أخرى من سورة الروم: ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. هؤلاء الكافرون الذين بغوا وطغوا واستكبروا عن الحق ولم يستجيبوا، حينما تقوم الساعة يقسمون قسما أنهم لم يلبثوا غير ساعة، فيجيبهم من؟ أهل العلم، فيقول: ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث. هكذا يبين الله عز وجل الموقف الذي وقفه العلماء في الآخرة في هاتين الآيتين: لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث، فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيا لله ما أشرف هذا العلم وأعظم بركته، حيث نوه الله بمقالات حملاته في الدنيا والآخرة، وهذا إنما يكون للعاملين به الصادقين في أخذه. نسأل الله أن يجعلنا منهم، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ونقف على قوله: الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم. وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.